ياسمين انت ايه؟ انت كده عامله زي مين؟ مصرية. انت كده عامله زي المصريين اللي تشيل على دماغك صح؟ صح. يلا واحده صباح الخير بقى كده. صباح الخير، صباح الفل، صباح النور، صباح الخير والنور. صباح الخير والنور عليك يا امور. شو واحده صباح الخير يا ساره؟ صباح الخير. صباح الخير. يا لهوي نسيت النضاره فوق، نسيت النضاره فوق، نسيت النضاره فوق. النضاره بتاعتي، تعرفي تروحي تجيبيها بسرعه؟ استناكي هنا. شاطره يا ياسو. تقريبا انا اول مره ابعت ياسمين مشوار لوحدها. لما اشوفها تعرف تجيب لي نضاره ولا لا. والله شاطره بنت ابوها، والله شاطره بنت ابوها. قسما بالله انتي Das war nicht برنسيسه. auf dem Bett. كانت فين؟ Kette auf dem Tisch für den Fernseher. Ich habe überall gesucht. شاطره يا بنت. حد تاني بقى كان طلع ما لقاش على السرير، نزل يقول مش لاقيها، بس انت دورتي. عارفه ده معناه ايه؟ معناه ايه؟ لا ده سؤال، ده انا بسالك انا ما اعرفش. ايه؟ ده معناه انك شاطره. النضاره جت يا جماعه. ما الواحد برضو يا جماعه عشان يمشي في الفندق كده من غير النضاره بيحس ان مؤاخذه كانه مرحرح. عندي كمان نظارة. ياسمين بتقول هي كمان عندها نضاره. نضارتك احلى من نضاره بابا. يونس بقى يا جماعه قلب وشه عليا عشان انا قفشت عليه الصبح. المهم الشاطئ بتاع الفندق يا جماعه عامل زي المالديف، مالديف مصر. وافرجكم على جمال ميه شرم الشيخ. يلا يا برنسيسي. الشمس طالعه والجو حلو. لا النهارده الصبح قلت لك ايه؟ Wir gehen erst zum See und dann können wir so lange beim Pool bleiben, bei den Riesenrutschen bleiben, so lange wie wir wollen. انزل انا بقى بالترجمه. قلت لها يا ياسمين احنا هنطلع دلوقتي على البحر، نقعد في البحر، لما نخلص نروح نقعد عند الاكوا بارك زي ما انتوا عايزين لحد ما تقولوا خلاص احنا زهقنا اكوا بارك. اه. ماشي؟ اه. عارفين اكوا بارك؟ بابا اقوى منها بكتير. امال Nee, nicht geschlafen. المهم ده الفندق زي ما حضراتكم شايفين اهو. الفندق يا جدعان مفول روس. احنا هناخدها مشي بقى مع بعض من هنا لحد البحر. هو مشوار مش بعيد، بتاع دقيقتين مشي ولا حاجه. هنا في على الشمال اكوا بارك صغير للاطفال، يعني كام زحليقه كده على بتاع الرشاش الميه دوت. Ja, schön, eine Riesenblume. احنا مشينا المشوار ده كده، لفينا كده ورجعنا كده. ياسمين شايله الفوط اهي يا جماعه. يونس ماسك جاروف. ماشي. Nimmst du auch zwei Handtücher? Jeder hat jeder اديله zwei. الدور. خد يا جدع انت، انا مش بكلمك. خليكوا شاهدين يا جدعان. يونس ما رضيش يشيل من ياسمين فوطات. ياسمين معاها فوطين اهي وانا معايا فوطين وهو ماشي فاضي اهو. خليكوا شاهدين عليه. ولعانه الدنيا في البول يا جماعه، ولعانه. شاطر يا يونس، يالا راجل يالا. يا جماعه شال عن ابوه اهو. اوعوا يقعوا منك بقى. شيل زي الجمل يلا. شاطر يا يونس. اهو بصوا يا جماعه قربنا على البحر. تعالى ناخد الفوط. ياسمين خش العمو ده وقول له قول له عايز فوط جديده. ياسو خش يلا على عمو يلا. ياسمين مع ماما ويونس مع بابا. المهم يا جماعه وصلنا عند البحر اهو. مالديف مصر يا جماعه. كده بقى على طول على المارينا. يلا بينا على المارينا. هات يا حبيبتي شكرا. بصوا يا جماعه كده، شايفين جمال لا وايه مش بس كده. سامحوني بقى لو الهوا شديد. جوه شويه. بص فاطمه اهو. Papa, hast du mir nicht versprochen? اوريك الفيش. هنا اهو عند اول مارينا هننزل فيها. Papa, können wir dann kann ich nachher mit dir schnorcheln gehen. هو ده اللي انا جايبك هنا عشانه، وهوريك ازاي بنادي السمك. Papa, du hast doch beide die Masken drin. Eine Maske war groß, eine Maske war kleiner. Ich nehme die kleinere. كبيرة على وشك يا بنت. انت شلت معاكي النضاره؟ Aber das ist dann schneller. Papa, ich habe gesehen, eine hat mir ein bisschen gepasst. بجد؟ Ein bisschen. لحسن تخش ميه جوه وتشربيها ميه مالحه. طبعا
حضراتكم عارفين المشوار بتاع المدينة ده مشوار حلو، بياخد له مش أقل من 10 دقايق ماشي، بس طبعا عشان سارة معاها العيال ماشية براحتها. يلا يا يوسف. بص ده فندق المارينا اللي هناك ده يا جماعة، واحنا بتاعنا اهو، ده الفندق اللي جنبنا. كله تمام؟ كله تمام. كله تمام هتجيلي يا فين مدام. يا بابا؟ افجيني هنا في عند الماء عند أول واحدة، نزلوا يتفرجوا على السمك. بص الماء صافية ازاي، كريستال. حلو. هوريهم السمك دلوقتي. انا عارف ان انا محتاج اروح للهنا، انا عارف يا جماعه ان انا صورت لكم امبارح، بس انا حسيت ان انا ما اديتش التصوير حقه، يعني الجمال ده كان نصه مستخبي، بس النهارده قررت ان انا اصور لكم، واللي كان اتفرج بقى على الفيديو بتاع امبارح عشان تبقوا فاكرين. انا قلت انا عارف ان في ناس هتسالني الفندق ده اسمه ايه. الفندق ده اسمه بيك اب الباتروس اكوا موديرنا، فندق رايق بصراحه، من احسن الفنادق اللي انا نزلت فيها. هو انا بحاول لما احجز من بره وانزل يبقوا في نفس المستوى، عشان ساره ما تقوليش ايه يا عم انت كنت واخدني المره اللي فاتت مش عارف فين وجايبني المره دي فين، عشان هي ما تحسش بفرق كبير. في تفاصيل صغيره كده بس انا اللي باخد بالي منها. المهم هانت اهو، المشوار قرب. هساعد ساره يا جدعان عشان المشوار عليها بعيد. ثانية يا زميلي انا هساعد ماما ماشي؟ كان سجود فان وده يا الصبح يا جماعه ما نزلتش افطر، وقلت لساره هاتي لي فطير وانت طالعه، فطير معمول بالسمنه البلدي، بالزبده السمنه بلدي بقى، من كتر ما في زبده بلدي عمال لي حماوي. العيال بقى يا جدعان من صباحيه ربنا الاكوا بارك الاكوا بارك، اقول لهم يا جدعان الاكوا بارك الاكوا بارك. ماشي يونس اهو شايفينه؟ يونس ما علينا، يونس اهو تقريبا بيتفاوض مع حد على حاجه، وانا قعدت بعيد شويه عشان ما تغرقنيش. ودي الاكوا بارك، في واحده ثانيه هناك اهي. المفروض بقى ان يونس هيطلع يتزحلق وينزل هنا، حطيها على الترابيزه عندنا. بس المهم يونس طلع عشان يتزحلق وانا قاعد مستنيه هنا اهو. للامانه يا جدعان ايه الجن عمال يزن عليا عايزني اتزحلق معاهم، وانا بصراحه ماليش مزاج. حبيبي المعلم بتاعي عمال يقول لي تعالى اركب معايا تعالى اركب معايا، انا مش قادر والله يا عم، هيبلني تاني بعد ما نشفت. هو انت جاي هنا عشان خاطر مين؟ العيال الصغيره والله. معلش خلاص يبقى تفتح. ماشي. Now, Evgeny. يا جماعه مشكله كل يوم واحنا مروحين على الفندق من كبر الفندق ما شاء الله مش عارفين نروح ازاي. نمشي ازاي يا يونس؟ انت ماشي في الشارع كده بالبوكسر لا مؤاخذه؟ تمشي كده في الشارع بالبوكسر؟ ها؟ كده في الشارع كده على عيني عينك؟ ياسو رايحه فين؟ هوب هوب ايه بس؟ على المطب ده يعني؟ هوب هوب انت لوب. Baba, gibt in Ägypten Marienkäfer? اه Tief? خنفسه في عندنا. Also Marienkäfer. ايوه ما عندنا بالعربي اسمها خنفسه. انا ليا واحد صاحبي مخنفس في نفسه كده، كنا بنقول عليه وهو صغير خنفسه. Was? Und الله شم كده؟ الله وانت؟ ريحتها خضرا. هدية. هديه، احلى هديه من ياسمين يا جماعه، احلى هديه من ياسمين. الحقيقه النضاره يا بت هتقع على وش ابوك يا بت. ربنا يخليكي ليا يا حبيبتي. المهم كنت عايز اقول لكم ايه بقى، المهم ايه، حد يفكرنا يا جماعه. فين ساره بقى وليان؟ ساره قالت لي بقول لك انت ما دام بقى واخد العيال على الاكوا بارك اطلع انا انام لي شويه، وراحت سايبانا وطلعت ايه تنام. لا ماما بنام؟ امك بتنام؟ اه. امال امك ايه خفاش ما بينامش؟ لا هي ما بتنامش. امك ما بتنامش ما بسبب ليه؟ بنامش. اسمها ما بتنامش. Mama, wir sollen mit da können wir drinnen laufen. هنخش من هنا كده. ما تمشيش على الحشائش بقى، تعالي. انت عندكم في المانيا بتعملي كده؟ اه. ها؟ اه. ها؟ اه. ها؟ اه. ها؟ أبطال الجمهورية عدوا حدود العالمية، عاملين فكرة جهنمية هنغني لكم تحت المية. اللي جوه في ايه هنا؟ بس ميه بس. ده حمام سباحة ده خلي بالك. بس حمام سباحة مانيوال. طب بقول لكم ايه؟ أنا خايف من حاجة. يا ولاد لا ماما تكون نايمة واحنا نصحيها دلوقتي. ولا هي ماما مش فوق أصلا؟ أنا مش عارف. طب ده ماما لو مش فوق أنا ما معيش كارت.
عارفه بقى هنضطر نعمل ايه؟ ايه؟ هننطط يونس من البلكونه. ايه؟ مفيش حل تاني. هو ده يا بنت اللي ضربك؟ لا متأكدة؟ متأكدة. ماشي. اقول لكم على حاجة؟ تعالوا نطلع من هنا. بابا انا عارف ايه؟ بص ايش هنخبط ايه بقى؟ مامك شكلها مش جوه. بابا ان شاء الله. ما لو كان كده بقى ننزل ندور عليه. بابا بص بابا. نعم. 1 2 3 4. يا بنت تعالى. يا بابا قول يا عم. انا عارف. هنخبط عند ماما وهي هنسكت وماما هنبص ايدك مين؟ مفيش حد. استنى. ممكن ماما مش جوه. هي ماما مش جوه. شفتوا؟ نطلقوا ايه؟ ضفدع وتعبان. طب يا جماعة عشان لا نايمة حابين نقول لهم ان ده كان ايه؟ حموكة. يا عم انت بتهزر. مش عايزين بقى نطول عليهم اكتر من كده. حابين نقول لهم ايه؟ ده كان فيديو النهارده وهنشوفكم الفيديو الجاي على خير. 1 2 3.